Donc salut à tous, salut à toutes, salut mes chers élèves, نتمنى انكم تكونوا top ان شاء الله تعالى. Et merci, premier mot, de me rejoindre à cette nouvelle vidéo. اذا اعزائي التلاميذ، mes chers élèves، في هاد la vidéo غادي نبداو la correction ديال واحد l'examen régional اللي هو الشكل التالي، امتحان جهوي موحد لنيل شهادة السلك ديال الإعدادي الخاص بالتلاميذ ديال ثالثة إعدادي. غادي ندير معكم la correction من A jusqu'à Z ب les détails، عبارة على des vidéos. هذه غادي تكون la vidéo الاولى، و s'il vous plaît لمن هاد la vidéo او لمن ديال هاد la correction غادي تكون بالنسبة للتلاميذ اللي كيقراو بالعربية والتلاميذ اللي كيقراو ال BIOF. Donc غادي نشرح لكم حتى بالفرنسيه، حتى les questions غادي نشرحهم لكم en français. Donc هادشي علاش خليكم معايا، لان غادي نحيدو هاد les vidéos العقدة ديال الرياضيات. تبع معاي من A jusqu'à Z وعطيني دماغك وركز معايا. عندنا la vidéo الاولى. بعدا واحد la question اللي كتوصلني بزاف sur انستغرام ديالي هو هذا اللي غادي يبان على الشاشه. حاولوا انكم تسويفيوني تما، راني كندير des lives خاصين بالتلاميذ ديال الثالثة اعدادي. En plus de ça راني كنخدم حتى مع التلاميذ ديال الاولى بكالوريا اللغة الفرنسيه. هادشي علاش باش ان شاء الله فاش تكون اولى باك تكون ضامن بلاصتك معنا في les lives وفي les vidéos اللي كنكونوا كنديرو فين التلاميذ ديال اولى بكالوريا، اللي كيتعتبر هو الطريق الاولى ديالك باش انك تقبض واحد ال bac mention وتدفع لاي بلاصة بغيتيها ان شاء الله باذن الله السميع العليم. Donc نبداو على بركة الله. ال régional اللي بين يدينا هو واحد الجهوي ديال جهة طنجه تطوان الحسيمه ديال 2017. غادي ندير واحد الاطلاله s'il vous plaît على واحد ال partie اللي هي جد مهمة بالنسبة للتمرين الاول، المعادلات والمتراجحات والنظمات والمساله، اليوم 5 النقاط. بالنسبة للتمرين الثاني هو عبارة على الدوال الخطية والدوال التآلفيه، واللي عليه تقريبا 4 ديال النقاط. اذا حاولوا s'il vous plaît انكم تعرفوا فين عندكم النقاط بزاف. نزيد s'il vous plaît التمرين اللي موراه، المعلم في المستوى، معادلة مستقيم، كيتحط لينا في التمرين 1 4 النقاط. شحال هادو قالوا لهم؟ شحال هادو قالوا لهم؟ 13 نقطة. حاليا عندنا 13 نقطة، 4 و4 8 وال5 13. غادي نمشي للدرس الثاني اللي هو الازاحه والمتجهات، عليه 2 النقاط، ça marche. نمشي للدرس اللي موراه اللي هو الدرس ديال statistique اللي هو عليه 2 points. الدرس ديال الهندسة الفضائية عليه 3 points. Donc ça marche. و s'il vous plaît كنقول لكم les notes، كنقول لكم النقاط على كل تمرين. علاش؟ باش تعرفوا الاهمية ديال الدروس اللي عندكم. Donc اكثر تمرين كيكون عليه النقاط هو التمرين اللي كيكون مجموع فيه المعادلات والمتراجحات والنظمات والمسالة. اليوم في هاد la vidéo غادي نشوفوا التمرين الاول اللي عليه 5 النقاط مولاي. Donc الربع ديال الجهوي غادي تخدم في هاد la vidéo ان شاء الله. ركزوا معاي، عطيوني دماغكم، وحاول انك تجيب معايا ورقة وال stylo. ال régional هو قدامك، حاول انك تبدا تخدم وتشوف التصحيح معايا. Donc نبداو على بركة الله ب la question numéro 1. السؤال الاول، اسمحوا لي ال PDF لقيتو غير هكا. السؤال الاول كيقول لك حل المعادلتين التاليتين، بمعنى résoudre en français، يقول لك résoudre بمعنى حل les deux équations suivantes، par exemple les deux équations suivantes. عندنا جوج ديال المعادلات. المعادلة الأولى هي 3 x ناقص 5 كتساوي 20 ناقص 2 x. غادي نمشي مع مولاي فين الورقة جديدة، غادي نفتح واحد ال page جديدة اللي غادي تكون على الشكل التالي. هي هذه la page ديالي غادي تكون عندي هنا. غادي نمشي نصوب المعادلة رقم 1. Donc غادي نبدا التمرين الأول. OK غادي نجاوب بنفس la méthode اللي بغيتك s'il vous plaît انك تجاوب عليها نهار ديال ال régional. Donc المعادلة الاولى شنو كتقول لي يا استاذ؟ كتقول لي انه عندي ماذا؟ عندي 3 x ناقص 5، 3 x نزومي مزيان، 3 x ناقص 5 تساوي ماذا؟ تساوي 20 ناقص 2 x. شوف ركز معي، غادي نشرح بال détail. وغادي نشرح بالنسبة للتلاميذ اللي عندهم مشكل في الرياضيات، لان كاينين بزاف ديال التلاميذ كيتشكاو لي: استاذ، عندنا مشكل في ال maths، المعادلات المتراجحات. راني درت فيهم des lives sur Instagram. En plus de ça، راني داير déjà des vidéos. اذا كنتي كتشوفني من اليوتيوب راه غادي يطلعوا لك دابا حاليا. حاول s'il vous plaît انك تدخل تخدم في خاطر خاطرك. Donc اول حاجه، s'il vous plaît، شنو كنحاول ندير؟ اول حاجة هو انني كنهبط التساوي ديالي للبلاصه ديالها. التساوي ديالي هي هذه، غنهبطها لبلاصتها. ثاني حاجة هو انني غادي نلاحظ مزيان هنا هو انه هذا عدد مجهول، هذا حتى هو عدد مجهول. الفكرة الاولى هو انني غادي نهز المجاهيل نحطهم في كفه والمعالم غادي نحطهم في كفه. عندي هذا واحد العدد اللي هو مجهول، وعندي هذا واحد العدد اللي هو مجهول. Donc هذا المجهول غنهبطو لهنا، وهذا المجهول غنجيبو وغنديرو حتى هو في هذه الكفه. علاش؟ لان اول قاعدة كتقول لي بانني خصني نهز المجاهيل نحطهم في كفه والمعالم نحطهم في كفه. اذا غادي نبدا على بركة الله. شنو عندي؟ عندي 3 x، ها هي 3 x. هاد ناقص 2 x فاش غنهزها لهاد الكفة كنتغير لها الاشاره. شنو كتقول لي يا استاذ القاعده؟ القاعدة كتقول لي يا استاذ بانني الا هزيت شي عدد من هاد الكفة لهاد الكفة كنغير لها الاشاره. Donc كنشرح ونعاود باش سيادتكم اللي ما فاهمش يضبط معايا. زائد، اذا هاد الناقص هادي رجعت زائد، غتولي زائد 2 x. OK، ما عليناش مشكل. ندوز دابا للاعداد المعلومه. عندي 20 غنحطها هنا، ما غنغير لها لا اشارة لا والو. علاش؟ لانها بقات في بلاصتها. وعندي ناقص 5 غنهزها ونحطها في هاد الكفة وغنغير لها الاشارة وغتولي زائد 5. OK، العدد الا هزيتو من كفه لكفه كنغير ليه الاشاره. عندي 20 ديالي ها هي، وهاد ناقص 5 غنهزها ونديرها في هاد الكفه. Je pense راه الامور واضحه، ما عندناش مشكل. Donc عندي تما زائد ماذا؟ زائد 5. Très bien. غادي نجي غادي ندير تساوي ديالي هنا، ها هي égal ديالي هنا، 3 x plus 2 x، بمعنى 3 x زائد 2 x. شحال قالوا لها مولاي؟ هي 5 x، بمعنى انا 3 x زائد 2 x شحال قالوا لها؟ C'est 5 x. 20 زائد 5 اللي هي 25. 20 زائد 5 شحال هي؟ 25. ماشي بلاتي عليا، دقه دقه، ما عندناش المشكل. دائما تساوي من تحت تساوي. En plus de ça، شنو غادي ندير؟ عندي انا القاعدة اللي كتجمع لي ما بين 5 و x هي الضرب. اذا شنو هو العكس ديال الضرب؟ هو القسمه. اذا انا عندي واحد العدد هنا ضارب فيه، عندي انا واحد العدد هنا هو هذا 5، ضارب فيه في ماذا؟ ضارب فيه في x. اذا هذا العدد غنهزو، خصني نحولو لهاد الكفه. فاش غادي نحولو لداك الكفه، غادي نجي x ديالي غنكتبها في بلاصتها، ما عنديش مشكل. 25 ديالي غنكتبها في بلاصتها، ما عنديش مشكل. غادي نجي لهاد ال5 هادي اللي عندي هنا، فاش غنهزها ونحولها لهاد الكفة خصني نديرها على شكل كسر. اذا غتولي 25 على ماذا؟ 25 على 5. OK، غتولي 25 على 5. علاش استاذ قسمت عليها؟ لان ال5 في هاد الكفة هادي راني ضارب فيها، الا هزيتها لهاد الكفة غنولي قاسم عليها. اذا 5 x شنو كتساوي؟ 25. اذا x كتساوي 25 على 5. هاد القاعدة ضروري انكم تكونوا ضابطينها. استاذ، كيبان لي عندي هنا اختزال. Oui monsieur، عندي اختزال. غادي ن détailler معاك بالعقل. هاد 25، الله يعطيني الرضا، هاد 25 شنو هي؟ هي 5 مضروبة في 5. وهاد ال5 شنو هي؟ هي 5 مضروبة في 1. غادي نضرب على ذنوبي، غتمشي ال5 مع ال5، شنو غتبقى؟ غتبقى 5 على 1. إذا x شنو هي؟ إذا x شنو درت هنا؟ غادي نختزل. 25 شنو هي؟ 25 شنو هي؟ هي 5 مضروبة في 5، وهاد ال5 اللي عندي هنا هي 5 في 1. OK، donc غتمشي ال5 مع ال5. OK، غتمشي ال5 مع ال5، تبقى 5 على 1. إذا 5 على 1 شحال هي؟ 5 على 1 هي 5. وهنا كنقبض الخارج ديالي وكنأطرو على الشكل التالي. إذا حل هذه المعادلة هو 5. غادي نجي وضروري خصني نكتب الجملة ديالي. شنو غادي نقول لهم؟ غادي نقول لهم 5. 5 هو حل لهذه المعادلة. أستاذ، واش ضروري نكتب الجملة؟ Oui monsieur، ضروري تكتب الجملة. بالنسبة للناس د ال biof غادي نكتب لهم 5 est la solution de cette équation. ضروري يا مولاي تكتب الجملة، ضروري تكتب الجملة de cette équation. ها انا خرجت من باب واسع. La solution ديالي، الناس العربية غادي يكتبوا لي هادي، الناس ديال ال biof غادي يكتبوا لي مولاي هاد la phrase اللي عندي انا فين. OK، donc المسالة جد واضحة والمعادله الاولى ديالي هي هادي. OK، دابا نتمنى ان الامور تكون مضبوطه، وهادشي je pense راه c'est très facile، ما عندناش فيه المشكل. دابا فين غادي نمشي؟ انا غادي نمشي للمعادله الثانيه. شنو كتقول لي المعادلة الثانيه؟ كتقول لي المعادلة الثانية هو انه عندي x ناقص 9 عامل 3 x زائد 2 اذا تساوي 0. اذا المعادلة من هذا النوع كيفاش غادي ندير انا نخدمها؟ معادلة من هذا النوع كيفاش انا غادي ندير نخدمها؟ شنو عندي تما؟ عندي x ناقص 9 عامل 3 x زائد 2 égal à 0. Donc هنا الفكرة، معادلة بحال هادي، الأغلبية ديال les régionaux كتحط لهم معادلة بحال هكا، الأغلبية ديال الجهات غتلقى معادلة بحال هادي. S'il vous plaît، حلو ودنيكم معايا وعطيوني دماغكم، انا كنعطيك اللاصق، ça marche؟ فاش نقول لك هادي مهمة ركز معايا، وهذه تقدر تلقاها بهذه الطريقة ولا بهذه الطريقة ولا بهذه الطريقه. Donc شنو كندير لك انا في هذه اللحظه؟ كنعطيك سيادتكم كيفاش دير تخدم بالعقل، خدم بذكاء. اذا هنا شنو عندي؟ عندي انا x ناقص 9 مضروبة في 3 x زائد 2. شوف، عطيني مخك، عطيني دماغك. اذا في هذه الفكره، فاش يكون عندي انا جداء عددين يساوي 0، عندي انا هذا العدد مضروب في هذا العدد كيساوي ماذا؟ كيساوي 0. ففي هذه اللحظة يا إما هذا خصو يساوي 0، يا إما هذا خصو يساوي 0. OK، ومعادلات بحال هادو رحنا déjà خدمناهم هنا في la chaîne ديال اليوتيوب، donc غادي يبانوا لك لتحت، هبط غتلقى la playlist ديال les vidéos ديال الرياضيات. حاول انك تخدم على راسك، غنحط لك ال playlist كاينه لتحت في la description، le lien ديالها غادي نحطو لك، ودخل وارا ما تخدم وارا ما ت préparer بين ما نحط لك les vidéos اللي جاي. Ça marche؟ Donc شنو غادي ندير هنا؟ غادي نقول له signifie que، غادي نقول له signifie que، الناس ديال ال biof غادي نقول له signifie que او لا c'est-à-dire que، signifie que، او لا الناس العربية غادي يكتب يعني ان. يعني ان ماذا؟ يعني ان ماذا؟ يعني ان يا اما x ناقص 9 كتساوي 0، x moins 9 égal à 0، ou bien اللي هي او، الناس ال biof يكتبوا ou، الناس العربية يكتبوا ou، يكتبوا او لا 3 x زائد 2 égal à 0. بمعنى يا اما هادي كتساوي 0 ولا هادي كتساوي 0. دائما نعاود لك القاعدة باش تفهمها. دائما فاش كيكون عندي جداء عددين يساوي 0، دائما واحد فيهم يقدر يساوي 0، يا اما هذا، يا اما هذا يساوي 0، يا اما هذا غادي يساوي 0. واحد فيهم خصو يساوي 0. الا كان عندي جداء ثلاثة الاعداد فراه واحد فيهم خصو يساوي 0. OK، اذا شنو غادي ندير هنا؟ غادي نكمل الخدمة ديالي، غتعطيني على شكل جوج ديال المعادلات. المعادلة الاولى المجاهيل في كفه، المعالم في كفه. x ديالي هي هادي، هاد الناقص 9، هذيك الناقص 9 فين غادي نجيبها انا لهنا؟ غادي نجيبها لهنا، غتولي زائد 9. هاد الناقص 9 غنجيبها لهنا، غتولي ماذا؟ غتولي زائد 9. اذا هنا غادي تولي لي 9. اذا الحل الاول شنو هو؟ هو ماذا؟ هو 9. OK، نمشي نحل المعادلة الثانيه. دائما عاوتاني غادي نهز هاد 2، غادي نديرها في هاد الكفه. OK، donc عندي تساوي ديالي انا هنا 3 x، هادي غنهبطها نحطها هنايا، c'est très facile، 3 x. En plus de ça، هاد الزائد 2 غتهبط وغتمشي للكفه الاخرى، غتولي ناقص 2. هاد الزائد اللي عندي هنا غتولي ناقص 2. اذا نكتبها انا، غتولي لي ناقص 2. ساليت هنا ولا مازال؟ مازال استاذ. عندي 3 x كتساوي ناقص 2. عندي شحال؟ زميلو باش يفهم. عندي 3 x كتساوي ناقص 2. اذا في هذه الحالة فان ماذا؟ فان 3 راه مضروبة في x، 3 مضروبة في x. اذا اش غادي ندير؟ x ديالي غنهبطها لهنا، ناقص 2 ديالي غنخليها بلاصتها، mais هاد الثلاثة هادي خصني نحولها لهاد الكفة، هاد الثلاثة خصني ترجع هنا. هاد الثلاثة شنو العلاقة بينها وبين x؟ هو الضرب، والعكس ديال الضرب استاذ شنو هو؟ هو قسمه. اذا دائما وابدا ركز معايا مزيان، فاش كيكون عندي شي عدد كنكون ضاربو في x وبغيت نهزو للكفه الاخرى فراني كنقسم عليه. اذا الفكرة هنا شنو هي؟ هو انني غادي نهز x وناقص 2 وغنقسم على ماذا؟ غنقسم على 3. اذا الحل الثاني شنو هو؟ هو ناقص 2 على 3. اذا انا غادي نأطر الخارج ديالي، غادي يعطيني على الشكل التالي. وشنو غادي نقول له؟ غادي نقول له بان المعادلة تقبل حلان. اذا نقدر نقول له ناقص 2 على 3 و 9 حلان لهذه المعادلة، حلان لهذه المعادلة. En plus de ça تبع معايا، الناس ديال ال bioff يقدروا يقولوا moins 2 sur 3 et 9 sont deux solutions, sont deux solutions de cette équation. Très bien. Donc الناس ال bioff يكتبوا الفوقانيه، الناس ال bioff يكتبوا الفرنسي، والناس ديال العربية يكتبوا داكشي اللي عندهم. اذا هذه جملة ديال الناس ال bioff وهذه جملة ديال الناس العربيه. اذا je pense هنا الامور راها واضحة جدا، ما عندناش الغرام ديال المشكل. OK، donc حاليا المعادلة الاولى عندنا عليها نص نقطه، المعادلة الثانية عليها نقطه. اذا انا ضمنت نقطة ونص ديالي. دابا من مور هادشي شنو عندي؟ عندي المتراجحه. Donc انا s'il vous plaît كنحاول ما امكن انني نشرح لك داكشي بالتدقيق بشوية لينا، ما عندناش مشكل. OK، المتراجحه اللي هي على الشكل التالي: 8 x ناقص 12 x اصغر من او تساوي 5 x. دابا غتبع معايا، نتابع، غادي نمشي وقال لك اصلا صوب لي داكشي على بماذا؟ على واحد اللي هي كنقولوا عليها حنايا واحد المستقيم مدرج، مستقيم مدرج حنا غادي نخدموه. دابا نمشي للمتراجحه. شنو المتراجحه اللي عندي انا تما؟ المتراجحه هي على الشكل التالي، متراجحه هي على الشكل التالي. شنو عندي؟ عندي 8 x ناقص 12 اصغر من او تساوي 5 x، 8 x ناقص 12، 8 x ناقص 12 هي المتراجحة ديالي أنا في السؤال 2، السؤال 2 ألف، السؤال 2، السؤال 2 ألف. Très bien، 2 باء أو لا 2 باء. حل المتراجحة التالية. قال لي عندي 8 x ناقص 12 أصغر من أو تساوي 5 x، أصغر من أو تساوي ماذا؟ أصغر من أو تساوي 5 x. Très bien. Donc هنا s'il vous plaît غادي نمشي أنا دقة دقة باش هكا نحاول نفهم كيفاش ندير نخرج المتراجحة. والمتراجحة الله يعطيك الرضا نفس القواعد اللي كنطبقوا على المعادلة كنطبقوهم حتى على المتراجحة، بما أن نفس القواعد اللي كنطبقوهم على المعادلة كنطبقوهم حتى على المتراجحة. إذا المتراجحة ديالي هي هذه. OK، كندير أصغر من أو تساوي. OK، دائما المجاهيل في كفة والمعالم في كفة. OK، أنا عندي هاد الناقص 12 هادي خصني نهزها ونحطها فين؟ نحطها في هاد الكفة. OK، donc وعندي aussi هاد ماذا؟ هاد 5 x خصني نهزها ونحطها في هاد الكفة، وأي عدد هزيتو من كفة لكفة كنغير له الإشارة. OK، الله يعطيك الرضا. Donc 8 x ديالي هي هادي، هاد. هاد 5 x غادي نجيبها هنا، غتولي ناقص 5 x. علاش؟ لان هنا كاينه موجبه. اذا واخا، شنو غادي تولي لي هنا؟ ناقص 5 x. En plus de ça، هاد الناقص 12 غنهزها لهاد الكفه، غتولي زائد 12 اللي هي 12. علاش استاذ؟ لان كانت الاشارة ديالها سالبه، غتجي للكفه الاخرى غتولي موجبه. نبدا نحسب دابا بشوية عليا. 8 x ناقص 8 x ناقص 5 x، 8 x ناقص 5 x، 8 ناقص 5 هي 3، اذا كتعطيني 3 x. اذا الفكرة الاساسية هو ان 8 x ناقص 5 x هي 3 x كتساوي 12. اوكي، كتساوي 12. هنا ما عندناش مشكل. اذا حنا دابا حاليا طحنا في عدد مضروب في x. دائما العدد اللي مضروب في x شنو كنديروا له؟ هانت عندنا هنا عدد مضروب في x، هاد 3 جبتها للكسر. اوكي، زيد معايا، عندنا عاوتاني هنا عدد مضروب في x، فين جبتو؟ جبتو للكسر. اذا دائما العدد فاش كنكون ضارب فيه كنهزو الكفة الاخرى، كنقسم عليه. اوكي، اذا عندي كذلك aussi هنا 3 x اصغر من او تساوي، je m'excuse، نحيدو داك الثلاثة، نحيدو داك الثلاثة. x ديالي اللي هي هادي، x ديالي اللي هي هادي، x ديالي اللي هي هادي، غادي نهبطها انا لهنا. 12 ديالي غادي تبقى بلاصة، x غتبقى بلاصة، وهاد الثلاثة غنجيبها لهنا وغنقسم عليها. اوكي، donc علاش؟ لانني ضارب فيها هنا. يلا، انا غادي نعاود نكتب لك هادشي exactement. ال x ديالي غتهبط لبلاصتها، ال x ديالي غتهبط لبلاصتها، ندير هنا الكسر. اوكي، 12 ديالي غتبقى بلاصتها، وهاد الثلاثة هادي غنجيبها ونحطها فين؟ هاد الثلاثة هادي نجيبها نحطها فين؟ اذا 3، très bien، 12 على 3، 12 على 3. أستاذ، هنا خصني نختزل، واش ضروري أستاذ نختزل؟ oui، ضروري أنك سيادتكم تختزل. إذا هاد 12، هاد 12 شحال هي؟ هي 3 في 4. هاد الثلاثة شحال هي؟ هي 3 في 1. كتضرب على ذنوبي، كتمشي 3 مع 3، كتبقى على 4 على 1. إذا هنا شنو غادي يكون عندي؟ غادي تكون عندي x أصغر من أو تساوي 4. x شنو هي؟ أصغر من أو تساوي 4. الجملة اللي خصها تكون عندي هنا هي أن جميع الأعداد الحقيقية، جميع الأعداد الحقيقية حل لهذه المتراجحة. اوكي، en français غادي نقول toutes، جميع الأعداد الحقيقية الأصغر من أو تساوي، لا، الأصغر من أو تساوي. حيد عليا هادي، حيد عليا هادي. donc هنا شمن رمز عندنا؟ عندنا اصغر. باش كنعرفوا اصغر، كندير له هاد الشريطه هادي هنا. اسمع مزيان، كندير له هاد الشريطه هادي فين؟ فاش كندير له هاد الشريطه هذا كيشبه ل4. اذا هادي، انتبه، هادي فاش كتكون عندي هكا، الا درت لها شرطه هكا كتشبه ل7. واخا، باش نفهمو مزيان، هذا اكبر قطعا، الا درت له شريطه هكا كيشبه ل7، هذا اكبر. هذا اصغر، الا درت له شريطه هكا كيشبه ل4. ça marche؟ اوكي، donc هذا الاصغر من او يساوي، جميع الاعداد الحقيقية الاصغر من او يساوي 4 حل لهذه المتراجحة. الناس البيوف، شنو غادي نكتبو؟ غادي نكتبو انا وياكم tous les nombres، tous les nombres، s'il vous plaît. الجملة ضروري تكتب، الجملة ضروري ومؤكد تكتب. Tous les nombres réels inférieur ou égal، inférieur ou égal، inférieur ou égal 4 sont solution de cette inéquation، de cette inéquation، ok، de cette inéquation. وسالينا المتراجحة ديالنا. donc نتمنى ان الامور تكون مضبوطة، تكون الامور كاملة مفهومة، ما عندناش مشكل. دابا s'il vous plaît. قال لي في السؤال اللي موراه، وركز معايا هنا حيت نعطيك حالات وحدين اخرين. دابا في السؤال اللي موراه انا غادي نعطيك حالات وحدين اخرين. شنو عندي انا هنا؟ اسمع مزيان. قال لي مثل الحلول هذه المتراجحة على مستقيم مدرج. صحاب البيوف غادي يقول لك présenter ces solutions de cette inéquation dans une droite graduée. Ça marche. صحاب البيوف غادي يقول لك représenter ces solutions او les solutions de cette inéquation dans une droite graduée. Très bien. دابا s'il vous plaît غادي نمشي ندير التمثيل المبياني ديالي. S'il vous plaît غادي نجيب هاد ال partie. عندي انا قال لك x اصغر من او تساوي 4. Voilà. دابا s'il vous plaît غادي ندير la droite graduée ديالي هنا. La droite graduée هو داك المستقيم المدرج. OK، هو ماذا؟ هو المستقيم المدرج. OK، هنا غادي ندير 0. شوفوا واش عندنا مسطرة هنا. هنا غادي ندير انا 0. هيا هنا غادي ندير انا 0. هيا OK، 0 1 2 3 4 5 6 7. هنا moins 1 moins 2 moins 3 moins 4 moins 5 moins 6 moins 7. صافي صافي. نبدل la couleur. هنا العدد اللي عندي هنا شنو هو؟ هو 4. Donc هنا عندي انا 1 2 3 4. اذا ال 4 غتكون عندي انا فين. اذا هذه هي ال partie الاولى اللي خصني انا نازل. OK، شتيها مزيان؟ شتيها استاذ؟ شتيها استاذ. Donc واخ شنو قال لي؟ مجموعة الحلول شنو هي؟ هكا كنميز انا la droite graduée. هكا كنمثل الحلول في المستقيم المدرج. شنو كتعني x اصغر من او تساوي 4؟ كتعني اصغر، اول حاجة هو ان x اصغر من 4، قطعا اصغر من 4. دابا فين هما الاعداد اللي هما اصغر من 4؟ واش هما هاد الاعداد هادو ولا هاد الاعداد هادو؟ Voilà باش تفهم مزيان. هنا شنو عندي؟ هنا عندي 5، وهنا عندي 3 و2 و1 و2. الا مشيت لهاد الجهة كاين عندي 5، كاين عندي 6، كاين عندي 7. هاد الاعداد ديال 5 6 7 واش هي اكبر من 4 ولا اصغر من 4؟ غيجي عندي الذكي فيكم والكانبو فيكم والمتوسط فيكم غادي يقول لي هاد الاعداد استاذ راها كبر من 4. ولكن حنا شنو خصنا؟ خصنا الاعداد اللي هي اصغر من او تساوي، خصنا الاعداد الاصغر من، خصنا الاعداد اللي صغر من 4، خصنا الاعداد اللي صغر من 4. اذا فين غادي تكون عندي انا مجموعة الحلول؟ مجموعة الحلول غادي تكون عندي انا دائما في الاعداد اللي هما صغر من 4. اذا مجموعة الحلول غادي تكون عندي انا ها فين؟ انا نديرها لك بسطر كبير. هذه هي مجموعة الحلول. صافي، هذيك هي مجموعة الحلول. بزاف غادي نعاودها بهذه الطريقة. Très bien. مجموعة الحلول اذا هي هذه، غادي نديرها لك بموف. هذه هي مجموعة الحلول. OK، شنو هي هذه؟ هي مجموعة الحلول، هي اللي عندنا تما بال mauve. OK، donc هنا فاش كيقول لي انا x اصغر من او تساوي 4، داك تساوي هذيك شنو المعنى ديالها؟ كتعني ان x تقدر تساوي 4. Ça marche؟ كتعني ان x تقدر تساوي 4. اذا 4 واش تقدر x تاخذ القيمة د 4 ولا تقدر x ما تاخذش القيمة د 4؟ اذا في هذه القضية هذه فاش يكون عندي انا x اصغر من او تساوي 4، فاش تكون عندي انا x اصغر من او تساوي 4، فاش تكون انا عندي x اصغر من او تساوي 4، بمعنى x يا اما صغر من 4، اعداد اللي هما صغر من 4، او لا تساوي 4، فراه 4 داخله. فاش كتكون 4 داخله في مجموعة الحلول في هاد الوقيته هادي اش كندير؟ هاد العدد اللي عندي انا فين هذا الرمز كنخليه كندورو يشوف في اتجاه مجموعة الحلول. فين هي مجموعة الحلول؟ هي هادي. اذا هذا خصو يشوف هنا، هذا خصو يشوف هنا. Okay، انا غادي نعطيك تمثيل واحد اخر باش تزيد تفهم. انا غادي نعطيك تمثيل واحد اخر. استاذ ما فهمتش، ما تخافش، انا غادي نعطيك تمثيل واحد اخر. نجي انا لها فين ندير واحد المستقيم مدرج. ها هو، شتيه؟ شتو استاذ؟ ها ال zéro، ها واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، زيد هنا ناقص واحد، ناقص جوج، ناقص ثلاثة، وانت قاعدي. دابا حنا ما عندنا ما نديرو بداكشي. دابا انا شنو غادي نمثل لك؟ غادي نمثل لك x اصغر قطعا من 4. شنو الفرق دابا اللي عطيتك ما بين هادي وهادي؟ شوف غتفهم، كون هاني غتفهم. دابا هنا عندي x اصغر من او تساوي، وهنا عندي x اصغر قطعا. يلا وركز معايا، انتبه، شوف الفرق بيناتهم. هادي واحد، هادي جوج، هادي ثلاثة، هادي 4. إذا مجموعة الحلول في كاينة هنا، هادي هنا 4، هنا غنوقف. واخ مجموعة الحلول في كاينة، واش كاينة هنا، واش كاينة هنا، ولا كاينة هنا؟ غتقول لها أستاذ مجموعة الحلول راها صغر من 4، بمعنى مجموعة الحلول فين غادي تكون؟ مجموعة الحلول تكون في الأعداد اللي هما صغر من 4، بمعنى 3، 2، 1، 0 إلى ما لا نهاية بالناقص. Ça marche. إذا مجموعة الحلول هي هادي. أرى لي هادي حيدها، وأرى لي هادي حتى هي حيدها. Okay، ça marche. Donc واخ دابا هنا ال x، دابا هنا ال x، واش x واش تساوي 4 أو لا تخالف 4؟ علاش؟ هذا هو الفرق، هذا هو الفرق ما بين هاد الكتابة، ما بين هاد الكتابة وهاد الكتابة، هو أن الكتابة الأولى اللي كتكون عندي x أصغر من أو تساوي 4، فإن x تقدر تساوي 4. أما فاش كيكون عندي أنا x أصغر قطعا من 4، x ما عمرها تساوي 4. إذا 4 هنا ما داخلاش. إذا الفكرة هنا شنو غادي ندير؟ الفكرة هنا هو أن فاش كتكون داك العدد اللي عندنا هافين ما داخلش في مجموعة الحلول، فراه القوس كيشوف عكس مجموعة الحلول. فين هي مجموعة الحلول؟ هي هادي. هذا خصو يشوف العكس، خصو يشوف لهاد الجهة. علاش؟ كدلالة بأن داك العدد اللي واقفين عليه في داك اللحظة، كدلالة على أن هاد العدد هذا اللي واقفين عليه في هاد اللحظة، إلا دورنا له المجال ديالو عكس مجموعة الحلول اللي كاينة هنا، فإن كيعني أن 4 ليس من مجموعة الحلول، بمعنى 4 ما داخلش في الحل. علاش؟ لأن عندنا x أصغر قطعا من ماذا؟ x أصغر قطعا من 4. لأن ماذا؟ عندنا x أصغر قطعا من ماذا؟ x أصغر قطعا من 4. Donc هاد ال partie هادي نتمنى أنك تكون فهمتيها مزيان. إلا مازال عندك فيها مشكل قول لي في les commentaires، ندير لك فيديو خاص بهاد ال partie هادي. Ça marche؟ قول لي في les commentaires وندير لك فيديو خاص بهاد ال partie. اذا التمثيل ديال التمرين ديالنا هو هذا. هادي غير partie انا، هادي غير partie انا زدتها لك باش تزيد تفهم، en plus de ça باش تزيد تعمق في المعلومه. دابا غادي ندوز للسؤال اللي موراه. شنو عندي انا في السؤال اللي موراه؟ عندي من طبيعه الحال النظمه وعندي المعادله. انا هاد النظمه والمساله غنخليها الفيديو الجاي باش la vidéo ما تكونش طويله عليكم بزاف. Donc اي حاجه ما فهمتيهاش خليها لي في les commentaires، نعاود نشرحها لك في الفيديو الجايين. كان معكم prof فارس يوسف من la chaîne الخاصه ديالو اولا من ال page فيسبوك ديالو ولا ملي كتشوفوا. ما تنساوش الدراري انكم دوزوا عندي الانستغرام، راني كنخدم des lives تما باش نوجدوا ال régional، وبارطاجيو هاد la vidéo مع الاصدقاء ديالكم. تهلاو في راسكم والسلام عليكم ورحمه الله.